الألف. الألف ألفت المثايل وبديت ذكر الله اللي محصي الحي والميت، المعتلي علام ما كان كنيت في ضامري ودعاني اليوم عمسان. الباء. الباب ثني للنبي والصحابة، حق علينا ذكرهم ينثنابه، ولا مقصدي من ما بدعته طرابه، يعلم بيلي عالمي كل ما كان. التاء. التاء ترى ما يبدع القاف مرتاح، ولا يضحك المفجوع حلو التمزاح، ولو يبدعه كنه طعام بلا ملاح، ما له طعم يثر على الحال. الله الله. الثاء. الثاء 8 سنين والقلب مفجوع، لا طايع غيري ولا نيب مطيوع، أسهر إلين أن الفجر بان بطلوع، متكدر جفني عن النوم سهران. الجيم. الجيم جار الوقت والوقت مذموم، ولا صفالي بل هنا منه لو يوم، جار الزمان وبدل القوم في قوم، ولا يذكر إلا اللي من المال مليان. الحاء. الحاء حرار القوم ضاعت مع الناس، الوقت عاداهم وداس الذي داس، وطوع كثير المال لوهم من الانجاس، وعاصى بعض يا ناس ذربين الايمان. الله. الخاء. الخخوي الطيب يا وين تلقاه، اللي يا حدك عن الوقت تنصاه، أقفى زمان الطيب وين أنت وياه، فقير ما عندك رصيد عمران. الله الله الله. الدال. أدى دوابي من عن الوقت دالوب، شن الغضا في ماسط القلب مشبوب، عفت الطعام وعفتنا كل مشروب، من الزمان اللي جزاني المكران. الذال. إذا ذهب هالوقت ما هو بصافي، ناس يغرونك بزين اللي صافي، واللي بحثته بان مكان خافي، حديد ما له مع هالجود ميزان. الراء. الراء رفيع النفس بالدين محمود، له فقير يدرك الجود ويجود، ولو تطلبه شيء ولا هو موجود في منزله، يوقف مواقيف ديقان. الزاي. إذا زرعت الطيب والله شاهد، والله ما قصرت في حق واحد، أنا أحسب أن الزرع يثمر الحاصل، وثريه صبخة من زرع فيه خسران. والسين. السين سل عن صاحبك قبل الأسفار. الله. قبل تغرب من مرابعك لديار، كان عنيد ودايما دوم عسار، خله ترى ما يبصر النور عميان. يا سلام. الشين. الشين شاب الراس والسن توه، لحو. من ذا الزمان اللي فلابه مروه، يالله راعى الطيب يالله قوه، على زمان شيب اليوم شبان. والصاد. الصاد صابر والصبر درب الافراج، والجل ذي منها المخاليج ترتاج، انه يفرج لي مع الضيج بخراج، وجازي الطيب على الطيب بحسان. والضاد. الضاد ضحك الوقت لا تنخدع به، له حلا نومك وزادك وشربه، الله من شيخ زمانه غدر به، خلاه عقب المال ما يملك قران. والطاء. الطاء طبيب النفس غاية مناها، ولا تسمع اللي عن طريجه نهاها، كم نفس ماتت ما وصلت مبتغاها، ينشد وتلقى اللي نظمناه وكذا. عدل. العين. العين الضاء. الضاء ظهر خافي ضميري وسجلت، قافي ولا مبطي عن القاف ما قلت، ولاني بخايف بالتماثيل ما علت، والحق يظهر له شهود وبرهان. والعين. العين عن من ينقل الهرج حذراك، تراك ما تكسب ورا شيل هملاك، كم من هروج قطها الهرج بشراك، واسبابها من قولة فلان لفلان. عدل. والغين. الغى غني النفس يطيب فاله، يقال له نعمين يا جامجاله، ولا ردي النفس راعي نذاله، لا نافع النفس ولا هو بربحان. والفاء. الففعول الطيب ترفع جلالك. عدل. يصير طيب كل شخص يعنالك، ولو مت في وسط المجالس عيالك لهم صغار ما يشوفون حقران. والغاف. القاف قلت حيلتي واجتهادي في الزمان اللي بها الطيب غادي، عندك خبر ما كل علم وكادي، بالناس صدقان وبالناس شذبان. والكاف. الكاف كم من طاح بالحبس مظلوم، وهو سليم الجوف لا شك متهوم، ما قدر المولى على العبد مقسوم، ولا لك على ما قدر الله عصيان. اللام. اللام لا تبدي على الناس خافيك، ما كل من يضحك بوجهك يدانيك. عدل. كم من صديق تحسب انهم صافيك، وهو خسيس بالمواجيب خوان. والميم. الميم مالك عن نصيبك مفرط، إن كنت في جو وبحر وبر ما قدر المولى عليك استقر، اللي خلق من طين تلقاه إنسان. والنون. النون نوح الطير لا تحسب انه غنى طرب يا القرب من زود فنه، يمكن معاسير الليالي وطنه، ما كل طير يزعج الصوت ضربه. صحيح. والهاء. الهاء هي اللي تمسك بدينها. اللهم لك الحمد والشكر، اللهم ثبتنا على طاعتك. آمين إن شاء الله. الههلي اللي تمسك بدينه، قبل العمر بالغي تقضي سنينه، نفسه وصومه وصلاته فطينه، هذا كله في جنة الخلد مسكان. والواو. الواو ودي مير ما هو بكيف إن البشر تمشي بقلب النظيف، غنيهم يلطف بحال الضعيف، حتى تساوي الناس في كل الأوطان. والياء. لا يعل الله يقبل دعاتي، حيث عليم بسيتي وحسناتي، والخاتمة صلوا كثير الصلاة على نبي خاتم كل الأديان عليه الصلاة والسلام.